الحريديم أو المتزمتون دينيا جزء كبير منهم يعيش في عزلة شبه تامة عن الآخرين. Can you record it? No, I don't want to. عندهم لغة خاصة بهم، واحد اللغة اللي مثل إيديش كيفهموها غير اللي عايشين في هذا الحي هذا. يفرغون حياتهم كاملة للدين. They're learning from 9:30 till 1. فهم كيبينوا لك بأنهم ما باغينش يشوفوك، ما باغيينكش أنك تكون معاهم هنايا. You don't use internet? In Senegal, no. الناس قليلة اللي دخلت هذا الشارع هذا، وأقل شيء أنهم يدخلوا بالكاميرات. Put it with the camera. خوتي السلام عليكم. حنا هنا كنتواجدوا في مدينة القدس وغادي متوجهين لواحد من أكثر الشوارع تطرفا هنا في القدس. Put it with the camera. I think they'll be upset of the camera. و100 شهرية كتعني الحي ديال 100 باب، واللي تبنى في القرن 19 وتبنى خارج المدينة القديمة لأنهم ما كانوش كيحسوا بالراحة تما. في هذا الشارع هذا السياح غير مرحب بهم، ما كيبغيوش أن الناس من برا يجيو لعندهم. ما بغيناش نشيروا الانتباه ولا ما نبينوش راسنا بلي ان نحن هنا كنصوروا. في هذا الشارع هذا كيتواجدوا اليهود الارثوذكس وكيبغيو يتعاملوا غير مع الارثوذكس اللي بحالهم، ما كيبغيوش يتعاملوا مع اي واحد يكون خارج على الدين ديالهم ولا خارج على الطائفه ديالهم. Yeah, there is a lot of types in the Jewish people. Yeah, There is but they said that this area is more the strong Yeah. Orthodox people, and there is more moderate, more liberal. There is a lot of types of Jewish. but they say that Orthodox Jewish they don't want to get in relation with other Jewish, like the other Jewish. With the let's Normal, say, not normal, but like other Jewish, like other rank. it's not so true. You have to understand all the how this works. It's not that I'm not talking. If I go on the street, I will talk to someone if he's not my type of فهم كما شافونا حنايا هنا بالكاميرا بداو كيبيبوا، ما عرفتش علاش. السياح غير مرحب بهم هنايا لانهم كيقولوا انهم كيجيو هنا باش يدستور بهم، ما كيخليهم يعيشوا حياتهم طبيعيه، وكيبقى كتسمعوا باقي كيبيبوا علينا. فغادي نحاولوا اننا يعني نمشيو شويه يعني منخفضين وشويه اننا يعني ما نثيروش شويه ما نثيروش الانتباه بزاف، ولا كيحاول انه يعني يدرونجينا ولا كيحاول انه يعني مولستينا، وغادي نحاولوا نهضروا مع هادو نشوفوا واش بغيو يهضروا معنا. هلو هاو ار يو اوكي. شوف كيحاول انه يعني ما بغيش انه يهضر معنا ولا ما بغيش انه يعني نتكلموا معاه، فكيحاول انه يعني بحال كيصرفنا ولا كيغربلنا. فهاد اليهود هادو كيستعملوا فقط الملابس السوداء، فكما كتشوف هاد اللي دايز هنايا دابا، وما كيستعملوش اي الوان اخر لانهم ما كيبغيوش يثيروا الانتباه. فهذاك الشيء اللي ما قررت اني نجيب واحد الملابس غامقه شويه، ما نجيش يعني بواحد الملابس يكونوا متلونين ولا يكونوا يعني منفتحين اكثر باش يعني ما نثيرش الانتباه ديالهم. فكما كتشوفوا فهم ما كيستعملوا لا ميديا لا اخبار لا راديو لا والو. الحاجه الوحيده اللي باش كيعرفوا شنو واقع في العالم هما هاد اللايفتات هادو اللي يكونوا ملصقين في الحيط، فهذا هو المصدر الوحيد ولا يعني القناه الوحيده اللي يعرفوا عليها الاخبار. وايضا كيكون ديك الطوموبيله ولا كيكون ديك السياره اللي كدور هنايا وكتكون بالميكروفون ولا بالفوق، فهذاك هو المصدر الوحيد ديال الانفورميشن ولا ديال الاخبار اللي هما. وهاد السياره هذه اللي سمعناها كدوز دابا كتهضر بالميكروفون، كما قلت لكم فهم ما كيستعملوا لا راديو لا تكنولوجيا لا والو باش يعرفوا الاخبار. فهي كانت كتخبرهم بان شي واحد مات، وكتخبر على شكون اللي مات وامتى مات وفوق غادي يكون الوقت الجنازه، وكيتكلموا بواحد اللغه اللي هي ماشي العبريه، اللي هي واحد اللغه اللي مثل ايديش كيفهموها غير اليهوديين الارثوذكس اللي عايشين في هذا الحي هذا. حتى الاحياء ديالهم فهم واحد الاحياء بسيطه جدا على عكس اللي كنشوفوا في الاحياء ديال القدس. يعني كاين واحد الجهه ديال القدس اللي ماشي هي المدينه القديمه، اللي هي المدينه الجديده، كتكون عندها كتكون يعني مبنيه اكثر يعني عصريا. وكما كتشوفوا في هذه البنايات هنا فهي باقه بسيطه، باقه يعني بحال انت وصلتي بحال سافرتي واحد 100 سنه للوراء. فهم ماشي غير انتوليرانت، فهم كيبينوا لك بانهم ما باغينش يشوفوك، ما باغيينكش انك تكون معاهم هنايا. وايضا يعني تكون دايز قدامهم ما كيشوفوش في عينك، فانت دائما فهم دائما كيحنيوا عينهم. اذا كان ما عجبهمش كيفاش عامل نتايا ولا كيفاش غادي لابس يقدروا يوقفوك ويجريو عليك من الشارع ديالهم. فهم ما كيعجبهمش الكاميرات، فحنا غادي نمشيو هنا في الشوارع هذا بلا ما نشدوا الانتباه ديالهم للامن ولا الامان ديالنا حنايا. ايضا دابا حنا غادي نحاولوا اننا ندخلوا لواحد التمبل ديالهم ولا واحد المصلى ديالهم، ولكن قالوا بانهم لازم انهم يسولوا الاول، عادي خليونا ندخلوا نشوفوه. He doesn't like the idea, the rabbi. No. But because of the camera or because No, because they're learning from 9:30 till 1. They have to learn the Torah, and what is it, school or is it it's not at school. It's a synagogue. Yeah, exactly.
and a synagogue, and all the synagogues in the area people are sitting and learning the Torah. وعلى حسب الملابس اللي يكونوا لابسينها فهم كينتموا لواحد الطائفه ولواحد الطائفه اخرى فهم في وسط يعني في وسط اليهوديه ديالهم ولا في وسط يعني الديانه ديالهم كاين بزاف ديال الطائفات وعلى حسب الملابس اللي تكون لابسها كيكون عندك واحد القيمه ولا يكون عندك واحد القيمه اخرى. طنجة طنجة Very good, very nice. You also? Also in Morocco. يا ماروكو Oh wow, Casablanca is in Morocco. تحفيلات. ليلات Marrakesh. You know, many Israeli people it's come from The grandfather's original. ceramics from Morocco. Yeah. We meet a lot of Morocco origin. Yeah. And there in Morocco also there's a big community, Jewish community. I want to. Have you been? Have you been there? I have to. If my mom. You sure go there. born And there. very beautiful. Your father, mother's from Morocco. All my friends and my family go there. Yeah. Oh, very nice. Okay, welcome. Thank you. سلام. How are you? You can go to the big. To where? No camera? No camera for me. Okay. And you can go to the big synagogue. Where is it? Man, 3 minutes you're going. Sorry, you going? Yeah, I'm going. You can come after me. كام افتر يو اوكي قال لي يعني بغى يديني هذا بغى يديني لواحد المعبد ديالهم وقال لي اجي من مورايا لان شافني بالكاميرا فقال لي اجي من مورايا يعني ما تمشاش معايا في نفس الطريق يمكن خايف انهم يعني يشوفوا مع شي واحد بالكاميرا ويهاجموه ولا يقولوا له شي حاجه ولا يقولوا لازم على جايبه. This is synagogue. Yeah. Can we enter? Yeah. Okay. Thank you. So this is the school? Only camera, not Only camera, yeah. Why you accept camera but you don't accept smartphone? A camera, okay, because the smartphone has internet. So what? I can. That's a problem in synagogue. You don't use internet? In synagogue, no. Only in the synagogue? office. Ah, okay. Outside, yes. فين دخلنا هذا المعبد هذا ديالهم فواحد منهم قال لنا يعني اتس اوكي يعني تقدروا تستعملوا الكاميرا ولكن ما تستعملوش التليفون لان التليفون فيه انترنت وملي بدينا كنصوروا لداخل جا واحد اخر قال لنا بليز ما تستعملوش الكاميرا هنا لداخل لانه يعني واحد المكان مقدس ديالنا سو قال لنا يعني بس ولكن الحاجه اللي عجبتني هو انه يعني قال لنا من فضلكم ولا بليز يعني دونت يوز ذا كاميرا وخليونا اننا يعني نصليو في واحد الطريقه يعني نحس براسنا باننا يعني محظيين ولا شي واحد حاضينا فهنا كان ناس قليله اللي دخلت لهذا الشارع هذا واقل شيء انهم يدخلوا بالكاميرات فيعني خلينا نكونوا حاضرين جدا اننا نكونوا في هذا الشارع هذا. وايضا النساء ديالهم كيكونوا لابسين واحد اللباس يعني محتشم جدا جدا بحال ديك الملابس ديال المسلمين فبعد وحدين منهم كيكونوا مغطين حتى يعني العينين ديالهم بحال ديك النقاب العربي ولا النقاب الاسلامي وبعد وحدين منهم كيكونوا يعني لابسين لباس يعني محتشم اكثر وكاين منهم اللي يكونوا مبينين شعرهم ولكن هذاك الشعر ما يكونش شعر حقيقي هذاك الشعر كيكون واحد الشعر بيروك ولا شعر مصطنع وايضا كيرفضوا انهم يقيسوا ولا انهم يلمسوا اي سلاح فهم كيقولوا انهم شعب مسالم وهم ضد انهم يمشيو يعملوا التجنيد فهم ضد انها تكون واحد الدوله اسمها اسرائيل وباش كيبينوا هذاك الضد ديالهم كيبينوا هذيك الديسكونفورمات ديالهم كيصافروا حتى ايران هو واحد من العدو ديال اسرائيل باش انهم يبينوا بانهم ماشي مع اسرائيل وانهم كيدعموا القضيه الفلسطينيه ودير كونوا مبنيين كلهم سوري نو نوت يو ام جاست مي فما عجبش الحال غادي نوقف التصوير هنايا فهنا كيعيشوا بواحد الطريقه بسيطه وكيبنيو بيوت فقط غرفتين وكيكونوا كلهم نفس الشيء يعني يكونوا كل نفس التصميم وكيعيشوا فيها عائلات ديال اكثر من 10 اطفال كاين واحد الطائفه من هاد الارثوذكس هادو اللي هي واحد من اكثر الطوائف تطرفا وسميتهم ناتوراي غاردا اللي كتعني حراس المدينه كيبينوا رفضهم لدوله اسرائيل كيقولوا بانهم باغيين يمحيو اسرائيل من الخريطه فهاد اليهود هادو متطرفين لدرجه انهم كيقولوا ان الهولوكوست هذيك المذبحه اللي وقعت لليهود في الحرب العالميه الثانيه من طرف النازي
كيقولوا بلي انها هذاك عقاب من الله. فهاد اليهود هذو ما كيخدموش وكيعيشوا فقط من المعاونات ديال الحكومه، كيتفرغوا فقط انهم كيقراو الدين ديالهم، وكيتفرغوا ايضا انهم يكون عندهم الاولاد. وهذا الشيء هذا يعني كينفضي بزاف ولا ما كيعجبش اليهود الاخرين لانهم كيخلصوا بزاف ديال الضرائب. فاللي بغيتكم تعرفوا هو انهم ماشي كيرفضون لاننا ماشي يهوديين، فهم من الاصل كيرفضوا حتى اليهوديين الاخرين ولا اليهوديين العاديين، لانهم كيظنوا بانهم ماشي في المستوى ديال الدين اللي هم فيه. وايضا اليهوديين العاديين كيرفضوا يدخلوا لهذا الشريعه هذا لانه عارفين لانه ماشي مرحب بهم، وايضا لانه ما باغي يكون عندهم والو، ما باغي يكون عندهم حتى شي علاقه مع هاد اليهود اللي ساكنين هنايا. شي وحدين كيشوفونا هنا بواحد النظره ديال الرفض، واخرين كيشوفونا بواحد الشوفه ديال كوريوسيتي لانهم مستنسيش انهم يشوفوا التكنولوجي هنايا في وسط الحي ديالهم. من المغرب. يا هلا على المغرب واهل المغرب. حياك. شكرا حبيبي. السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلا الشباب. انت عايش هون؟ عايش في القدس. يعني لا عايش هون يعني بالحي هذا 100 شريم؟ عربي عايش عندهم. ما بيحبوش هم ولا انت مش؟ لا فيش. هذا منطقتهم يعني. من وين المغرب؟ حياتهم من الشمال. الشمال. اهلا وسهلا. شكرا. طب هم ما بيحبوش كاميراتهم؟ انا السنه ما بيحبوش حد يصور عندنا هنا يعني. بس انا مش بصور، ما بصور نفسي. واحنا دخلنا السيناغوج وقالوا لنا يعني تفضلوا بالكاميرا. جابوا لنا لا من داخل. مش مشكله. بس قالوا انه مش عايزين بالموبايل لانه فيه انترنت، بس يعني بالكاميرا ما في مشكله. اوكي بس حاول اني يعني حاول اضغط يعني باش مني بيجمعوا عليش بس يطبشوا عليه شويه. بيصيروا يطبشوا عليها بيض. والله. اوكي. يعني كان جان سياح اجانب يكونوا يصوروا في كاميرات ما يحبوش. شفت بعض الفيديوهات. مش نسوانين بيشوفوا الاشياء اللي زي هذا. هذول زي متشددين. شوف احنا عندنا الاسلام مثلا المسلم بيغار على شرف وما بيحبش مثلا تطلع تلبس على المدواخ كذا. زلمه فهمك. هذول نفس الشيء. اوكي. رغم ان كاين بعض الناس اللي يعني رفضوا الوجود ديالنا هنا ولا كيرفضوا الوجود اننا نشوفونا هنايا، كاين ناس واحد اخرين اللي كيستقبلوك ولا كيشوفوك بواحد الابتسامه، وهذا الشيء هذا يعني كيفرح ولا يعني كيبسطك اكثر، وما كتحس بديك التخوف يعني اللي تقدر تحس به يعني اللي كنت حاسس به قبل ما نجي لهنايا. ايوه. ولكن كتشوفون الاطفال يعني عندهم واحد الحاجه واحده اخرى كانهم باقين انوسنت، باقي عندهم واحد البراءه، فما كيضحكوا لك اكثر يعني ملي كيشوفوا شي كاميرا ولا كيشوفوا شي اله الكترونيه فكيستغربوا ولا كيستعجبوا شنو هو هذاك الشيء. فكما بعد منهم رفضوا اننا نكونوا تما ولا رفضونا ملي شافونا بالكاميرات رفضوا اننا ندخلوا تما ولا اننا نصوروا تما. كان بعض الوحدين اللي استقبلونا بواحد الابتسامه ولا شافونا بواحد الابتسامه، كل واحد انه حر يعيش الحياه كما بغاها مادام انه ما كيديش الاخر. فشي احنا اللي بغينا نبينوا في هذا الحي هذا، فاحنا ماشي ضد اي نمط حياه ولا اي ستيل حياه، فكل واحد حر في حياته مادام انه ما كيديش الاخر. ولا صرت ما تنساو دائما تعملوا فولو في الانستغرام وسبسكرايب في اليوتيوب، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.